السلام عليكم حبايبي، وأهلا وسهلا بكم بحلقة جديدة، وإن شاء الله تكونون بخير. اليوم حبيت أشارككم طريقتي لصناعة شراب يقوي المناعة ويقضي على السعال والإنفلونزا. راح نستخدم خلطة من البصل والثوم والزنجبيل والليمون، ونقطعهم إلى شرائح، وبعدين نبدي نخلي القطع بزجاجة نظيفة ومعقمة. آخر شي راح أخلي طبقة عسل صافي، وبعدين أغلق الزجاجة. أخلي الزجاجة بمكان دافي لمدة 8 ساعات حتى يتكون الشراب. خلال هاي الفترة العسل راح يقوم بسحب السوائل والفوائد من المزيج، ويتكون عندنا شراب قوي. ممكن تستخدموا هذا الشراب بطريقتين. أول طريقة، إذا حبيتوا أنه تقوون المناعة، شربوا ملعقة صغيرة كل يوم لمدة أسبوعين. والطريقة الثانية، إذا كنتم تعانون من إنفلونزا والأعراض البرد، أخذوا ملعقة صغيرة 3 مرات باليوم. ممكن تعطون هذا الشراب للأطفال اللي عمرهم أكثر من سنة. إن شاء الله عجبكم هذا الفيديو، وإذا حبيتوا أتمنى أنه تشاركونا على قناتنا في اليوتيوب والفيسبوك حتى تحصلوا على المزيد من الوصفات المجربة. أشوفكم إن شاء الله في الفيديو الجديد. مع السلامة.